تعالوا معنا يا شباب. بهالرمضان بدنا نسوي لكم خبزة رمضان، أو اللي بيسموه الأتراك رمضان بيدسي. طبعا اللي ما بيعرف تركي، رمضان بتترجم لرمضان. بيدسي يمكن من بيدا اللي هي برضو خبزة، فخبزة رمضان هاي يعني من أزكى الخبزات اللي أكلتها أنا بحياتي. وأنا ما بحب الخبز هالقد، يعني بحبه كتير بس مش هالقد. المهم بلش بكوب ونص من المية الدافية، ومعلقة صغيرة سكر صحي اللي هي سكر فاكهة الراهب. بعدين بدنا نص كوب من الدقيق الطحين. وهاي العملية اللي عم تشوفوها هلأ اسمها تخمير مسبق. بدنا نجهز احنا يعني الخميرة قبل بوقت. الطحين اللي عم نستعمله هذا جديد علينا، بس جبناه غير معدل جينيا، ونوعية فيها بروتين عالي جدا، وصراحة فرقت يعني بالعجن وفرقت كتير بالطعم. راح نستعمل معلقة كبيرة من الخميرة الفورية اللي بتشوفوها هون. أول ما حطيناها كيفت بلش يصيح، لأنه كلهم قاعدين بفطروا على الطحين مع المي، فصحتين إلهم. وهيك حركوه شوي صغيرة، بس خلوا الخميرة هيك تاخد وضعها. وراح نتركها 20 دقيقة لحتى تتخمر. راح يبلشوا كل الخميرة تصير تدول على الأكل. بعدين بمحل تاني جاط أكبر 4.5 كواب من هذا نفس الطحين اللي حكينا عنه. طبعا الطحين اللي متوفر عندكم هذا اللي بتستعملوه، بس أنا عم أقول لكم إذا بتقدروا تدوروا على هيك طحين من هاي المواصفات راح تعجبكم. بعدين معلقتين ملح، معلقتين صغار ملح صخري أو بحري. بدنا نمسك هاي، شايفين كيف صارت، وننزلها كلياتها على بعض. طبعا إذا مش متوفر العجانة، نادي مرتك خليها تساعدك تعجنها، أو اعجنها أنت وخليك زلمة وزقرت وفرج عضلاتك. يعني واحدة من هالثلاث شغلات. أنا ما كنت موجود طبعا الحمد لله، ولا كان أنا بسويها، بس هاي العجانة أخذت عني الشغل. هلا بعرف إنه حاطين هون نحط 3/4 من الكوب المية الدافية، بس الصراحة انت بدك تحط المية حسب الاحتياج، حسب الرطوبة، حسب الدفى، حسب الحرارة، حسب الطحين اللي عم تستعملوه. بس بدك اياه يكون الطحين متماسك على بعضه بشكل سلس. وشايفين انتو كيف شكله عم بيطلع، كيف القوام تبعه بيطلع. والاخير هون بنحط كمان برضو شوية زيت مشان نخليه هيك ما يلزق بكل اشي، وما راح يغير كتير من القوام تبع العجنة، بس راح يكون شكلها بهذا الشكل. سهلة انك تمسكها كحجم يعني قطعة واحدة. وهلا هون احنا في ناس بحب يزت الطحين لبكرة، وهي بزتها الطحين بالمطبخ. احنا مرتي ما بتحب انها تسوي عجقة، بتحط شوية زيت وبس. عندها شوية زيت زيتون هيك على جنب، تحطه دائما متوفر عندها، وبتحطه على الكاونتر، وبتحطه برضو بالطناجر والجاطات. وهلا رح نخليها ترتاح. هاي نامت لها فترة من الزمن، هاي عم نصحصحها هلا وننزلها. هذا موضوع تريح العجينة أغرب إشي سمعته بحياتي يعني، بس عن جد بزبط. هيك بترتاح، بتكبر يعني بشكل ممتاز وملحوظ. هلا بدنا نعملها على قسمين. انت بتقدر تسويه بالحجم اللي بدك اياه وبالشكل اللي بدك اياه، بس احنا بدنا اياه هلا اللي رح نسويه خبزتين. فهلا هون عم نرد من شكله على بعضه. هذا زي ما واحد يعمل عزيمة، من جهة بيكون كله مرتب، من الجهة الثانية بيحشي كل اشي. كل الاشي بتحطه من الجهة اللي مش راح تبين. بعدين احط كل وحدة على يا اما ورق زبدة يا سيليكون مشان ما يلزق. راح نحط درجة حرارة الفرن 440 فahrenheit او 230 درجة، وبنحط برضه وعاء فيها مي دافية من جوا. وهون هلا راح نمسك بيضة ونصفي البيضة. عمرك شفت بيضة بتتصفى من البياض تبعها؟ هيو هون صفينا لكم اياه. هذا طبعا جبناه من كل شيء بدينار،
اكيد يعني، او ان شاء الله مشان ما نكون صرفنا عليه كمان برضه $15 ولا بصير قديش. المهم بعدين معلقتين كبيره من لبن زبادي، اللي هو احنا بنسميه لبن عادي بس مناطق تانية لبن زبادي، وراح نحركه مع صفار البيض اللي صفيناه. هلا بنمسك العجنة بعد ما ريحناها شوي، بندهن عليها الخلطة الجديدة هاي من البيض وصفار البيض مع اللبن، وادهنوا براحتكم يعني، مش ما تقطروا تقطير، بدنا اياه يكون على كل السطح وما تكسر عليها، ضلك ادهن اطرش ادهن اطرش، حطه كويس، كمية كويسة بدنا اياها يعني تكون ممتازة. مش بس ريحناها، شوف محلها تشكيلها كتير سهل لانه ريحناها، مش بس ريحناها وهيك دهناها، يعني زي كنا عاملها مساج للخبزة هاي. فهلا رح نسوي الشكل الدائري التقليدي لهاي الخبزة. شوف ما احلى، بس يعني زي ما بقول لكم طلع قديش سهل تشكلها، ما في كتير ضغط في الشيء، مش محتاج يعني يكون عندك عضلات عشان تعمل هالحركة هاي. هلا بعد ما تسوي الشكل الدائري هون بأصابعك، برضو زي كأنك عم بتسوي مساج هيك، بتدخل أصابعك تدخيل، بدك تقيم هدول العقد، بتقيمهم كلياتهم. هلا هون شوف كيف عملناه على كل طرف الخبزة، وراح نعيد عليها كمان مرة مشان إذا ما عدنا شو راح يصير، راح يرجع ينفش محل زي ما كان، وراح تروح الشكل اللي احنا بدنا اياه. فما بدنا هيك، بدنا نعيد عليه كمان مرة مشان نتأكد انه عمل لنا الشكل اللي احنا بنحبه. طبعا هل لازم تستعمل انت اصابعك؟ يعني ممكن تستعمل ادوات تانية اذا حابب تسوي اشكال او شغلة هيك معينة، بس حلاوة خبز رمضان انه يكون معمول يدوي، وتشوف هاي التاتش يعني من الشيف تبعكم، اللي هو معظم الوقت طبعا هي الشيف تاعتنا، زوجتي الحبيبة وأم الأولاد، بكيفوا إنه هذا الشغل إجا بحب من أمهم. فنفس الإشي إن شاء الله يكون أنتم من عندكم. بنرجع هلأ بنفس هديك الخلطة، لبن مع بيض، وبنحطه عليه، ندهنه كلياته. إحنا أصلا كيف تعرفنا على هذا الخبز؟ مرة كنا مع أهلي، رحنا على تركيا برمضان، وبنتي كان عمرها 5 سنين، كانت يعني من ذكرياتها أحلى ذكريات عندها، لساتهم معلقين براسها. الصبح بكير هي وجدها بنزلوا وبروحوا على المخبز وبيجيبوا خبزة جديد، طبعا بطعميها، مشان هيك هي مكيفة على الموضوع ولسه معلقة براسها، إنها بطعميها الخبز يكون طالع طازة من الفرن، وبتبلش هي تاكل فيه وهو لساته ساخن، فكانت تكيف على هالشغلة. فلما هلا هيك عم نسويه ان شاء الله بتسترجع ذكرياتها كلياتهم. هلا هون بنقدر نحط سمسم، في سمسم حبة البركة اللي بيكون هو على اسود، والسمسم العادي بتقدر تحط محمص او مش محمص، احنا حبينا نحط المحمص، وهي درجة الحرارة الفرن برضو حطينا لكم اياها مشان تخبزوها. هلا احنا عم نخبز وحدة، هلا عم نشتغل بالثانية، مش احنا عملنا تنتين، برضو نفس الاشي راح نشكلها بالشكل اللي احنا بدنا اياه، ونفس الاشي بدنا نسوي تشكيل بالاصابع. هاي المرة رح نغير شوي، ما رح نعمل له طرف، نروح لآخر آخر اشي. هلا هون يعني هديك كانت زي كأنه مربعات محوطة بسور، هون فيش سور محوطة بولا اشي الا بالعجنة نفسها، فرح نسوي المربعات نفس الشيء. في ناس بحب يسوي مش مدور، في حد بيسوي مطاول، شفنا مربعات، شفنا مستطيلات. انتوا يعني نقوا الاشي المناسب واللي بتحبوه، حتى يمكن شو رأيكم تسألوا الصغار شو الشكل اللي بحبوه اكتر اشي وتحاولوا تسووه، وبلكي حتى تقدروا تخلوهم هم يساعدوكم يحطوا اصابعهم يشوفوا كيف العجين. حلو كتير هاي الشغلات الواحد يدخل عيلته فيها. وما تنسوا تعيدوا على الشكل مشان ما تروح هاي الاشكال، لانه اذا ما بتعمل هيك ببين زي كأنه ما عملتهاش خصوصي، زي كأنك بس حطيت اصابعك شوية صغيرة. طبعا هلا ليش عم تسوي هيك؟ بدنا اياهم هدول يكونوا مربعات، الواحد بيقدر ياخذهم وحدة وحدة
بدل ما تاخذ لي ربع هذا. يعني عم نحاول نخلي الناس اكثر يذوق منه، بس طبعا انا عم بقول لكم اخر اشي اكلوه وما خلوا ولا اشي، الاخضر واليابس والاحمر كله. هلا ردينا برضو كمان مرة مشان نأكد على الشكل هذا، بتقدر كمان تسوي بدل أصابعك إذا بلش يوجعوا الأصابع، أي امسك أي إشي وبلش اعمل فيه. هلا رجعنا على الفرن، شوف طلعت يعني مش معقولة. كمان مرة 440 فahrenheit و230 درجة مئوية. بعدين إذا بتحبوا تضلها طرية، هي بتكون مأحمشة، تضلها طرية غطوها. إذا بدك إياها تقحمش أكتر، قيموا الغطاء عنها مشان الرطوبة والبخار يروح. فإحنا حبينا إنه يضله شوية طري وممتاز. هلا بتشوف كيف بسحب، يعني عن جد أبها مرتي ما شاء الله أبدعت. هي شوفوا قديش طري، إحنا غطيناه لأنه يعني بلهلب. هلا المشكلة إنه أنا لساتني صايم فما قدرت آكله 100%. طوالي أول ما طلعناه، وابني شاف المنظر وأنا ما شفت إيش إنه شاف. طوالي إجا بعد ما خلصنا التصوير، مسك له ربع من هذا الخبز وحطه بكيس وطلع. هو عنده كان مباراة قدم وراح يكون لساته صايم، فأول ما بيخلص المباراة بيقدر يصير ياكل، فأخده مشان يفطر عليه. قد ما تحمس وشم الريحة اللي فاحت في البيت. وأي واحد منكم بيحكي لي ليش عم تستعمل مقص، جرب شي يوم امسك مقص وقص فيه الخبز بدل ما تقعد تنشر فيه نشارة. في مقصات خصوصية للخبز، حتى في مناطق في إيطاليا لما يقدموا البيتزا بقصوها بالمقص. صراحة أسهل وبتطلع لك إياه 100% بدون ما تقعد تسوي عجايب بالمنشار. يعني عنا إحنا سكينة منشار، بس هذا كتير أسهل علينا. شوف كيف، يعني عن جد راح تاكلوا إيديكم من وراه. طبعا ما تاكلوا إذا صايمين، استنوا لحتى الفطور يصير وبعدين إن شاء الله بيعجبكم. وصحتين يا شباب.